النور الذي اتبعوه. أي معلم كان وأي إنسان، هذا المترع عظمة وأمانة وسموا. ألا إن الذين بهرتهم عظمته لمعذورون، وإن الذين افتدوه بأرواحهم لهم الرابحون. ابن عبد الله محمد، رسول الله إلى الناس في قيض الحياة. أي سر توفر له فجعل منه إنسانا يشرف بني الإنسان، وبأية يد طولى بسطها شطر السماء، فإذا كل أبواب رحمتها ونعمتها وهداها مفتوحة على الرحاب. أي إيمان وأي عزم وأي مضاء، أي صدق وأي طهر وأي نقاء، أي تواضع، أي حب، أي وفاء، أي تقديس للحق، أي احترام للحياة وللأحياء. لقد أتاه الله من أنعمه بالقدر الذي يجعله أهلا لحمل رايته والتحدث باسمه، بل ويجعله أهلا لأن يكون خاتم رسله. ومن ثم كان فضل الله عليه عظيما، ومهما تتبارى القرائح والإلهام والأقلام متحدثة عنه، عازفة أناشيد عظمته، فستظل جميعا كأن لم تبرح مكانها ولم تحرك بالقول لسانها. وإذا كانت صفحات الصدارة من هذا الكتاب تريد أن تستهل الكتاب بحديث عن الرسول عليه صلاة الله وسلامه، فهي لا تطمع في أن توفي الحديث بعض حقه، ولا تزعم أنها تقدم الرسول العظيم إلى القراء، إنما هي لا غير بنان تومئ على استحياء إلى بعض سمات تفوقه وعظمته، التي جعلت أفئدة الناس تهوي إليه، والتي جذبت نحوه في ولاء لا نظير له هؤلاء الذين يتحدث الكتاب عن بعضهم من مهاجرين وأنصار، والتي لم تكد الحياة تنشق عبيرها حتى جعلت من كل رياحها وأنسامها بشرا بين يديها ورسلا إلى كل بقاع الإنسان ومواطنه، حاملة مبادئ الدعوة وعبير الداعي، صدق التعاليم وعظمة المعلم، نور الرسالة ورحمة الرسول. أجل، تلك هي الغاية لا أكثر، أن نبصر في ضوء شعاع من ضيائه الغامر بعض سمات عظمته النادرة التي نادت إليه ولاء المؤمنين وجعلتهم يرون فيه الهدف والطريق والمعلم والصديق. ما الذي جعل سادة قومه يسارعون إلى كلماته ودينه؟ أبو بكر وطلحة والزبير وعثمان بن عفان وعبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص، متخلين بهذه المسارعة المؤمنة عن كل ما كان يحيطهم به قومهم من مجد وجاه، مستقبلين في نفس الوقت حياة تمور مورا شديدا بالأعباء وبالصعاب وبالصراع. ما الذي جعل ضعفاء قومه يلوذون بحماه ويهرعون إلى رايته ودعوته وهم يبصرونه أعزل من المال ومن السلاح، ينزل به الأذى ويطارده الشر في تحد رهيب،
دون أن يملك عليه الصلاة والسلام له دفعاً. ما الذي جعل جبار الجاهلية عمر بن الخطاب وقد ذهب ليقطف رأسه العظيم بسيفه يعود ليقطف بنفس السيف الذي زاده الإيمان مضاءً رؤوس أعدائه ومضطهديه؟ ما الذي جعل صفوة رجال المدينة ووجهاءها يغدون إليه ليبايعوه على أن يخوضوا معه البحر والهول وهم يعلمون أن المعركة بينهم وبين قريش ستكون أكبر من الهول؟ ما الذي جعل المؤمنين به يزيدون ولا ينقصون وهو الذي يهتف فيهم صباح مساء: لا أملك لكم نفعا ولا ضرا ولا أدري ما يفعل بي ولا بكم؟ ما الذي جعلهم يصدقون أن الدنيا ستفتح عليهم أقطارها وأن أقدامهم ستخوض خوضا في ذهب العالم وتيجانه، وأن هذا القرآن الذي يتلونه في استخفاء ستردده الآفاق عالي السطح قوي الرنين، لا في جيلهم فحسب ولا في جزيرتهم فحسب، بل عبر جميع الزمان وجميع المكان؟ ما الذي جعلهم يصدقون هذه النبوءة يحدثهم بها رسولهم وهم الذين يتلفتون فلا يجدون أمامهم وخلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم سوى القيظ والسغب وحجارة تلفظ فيح الحميم وشجيرات يابسة طلعها كأنه رؤوس الشياطين؟ ما الذي ملأ قلوبهم يقينا وعزما؟ إنه ابن عبد الله، ومن لكل هذا سواه؟ لقد رأوا رأي العين كل فضائله ومزاياه، رأوا طهره وعفته وأمانته واستقامته وشجاعته، رأوا سموه وحنانه، رأوا عقله وبيانه، رأوا الشمس تتألق تألق صدقه وعظمة نفسه، سمعوا نمو الحياة يسري في أوصال الحياة عندما بدأ محمد يفيض عليها من وحي يومه وتأملات أمسه. رأوا كل هذا وأضعاف هذا لا من وراء قناع، بل مواجهة وتمرسا وبصرا وبصيرة. وحين يرى عربي تلك العصور شيئا ويفحصه فلا ينبئك آنئذ مثل خبير، فهم أهل القيافة والعيافة. يرى أحدهم وقع الأقدام على الطريق فيقول لك: هذه قدم فلان ابن فلان، ويشم أنفاس محدثه فيدرك ما تحت جوانحه من صدق وبهتان. هؤلاء رأوا محمدا وعاصروه منذ أهل على الوجود وليدا، لم تخف عليهم من حياته خافية حتى طور الطفولة، ذلك الذي لا يلحظه إلا أهل الطفل وذووه، كان بالنسبة لمحمد مرئيا مشاهدا لأهل مكة جميعا، ذلك أن طفولته لم تكن كبقية الطفولات، ولقد لفتت أنظار الناس إليها بقدر ما انطوت عليه من رجولة مبكرة ومبادرة، وبقدر ما عزفت عن لهو الأطفال إلى جد الرجال. فعلى سبيل المثال كانت قريش تتحدث عن حفيد عبد المطلب
الذي ينأى عن ملاعب الأطفال وأسمارهم، ويقول كلما دعي إليها: أنا لم أخلق لهذا. وكانت تتحدث عما أنبأتهم به وأذاعته بينهم مرضعته حليمة حين عادت به إلى أهله، حاكية لهم من ملحوظاتها ومشاهداتها وتجربتها مع الطفل، ما أقنعها بأنه طفل غير عادي، وأنه ينطوي على سر يعلمه الله وقد تكشفه الأيام. وأما شبابه، يا لطهر شبابه، فقد كان أكثر وضوحا وإسفارا، وكان حديث قومه عنه وشغلهم به أكثر دأبا وإكبارا. وأما رجولته فقد كانت ملء كل عين وأذن وقلب، وكانت فوق هذا ضمير مجتمعه وقومه، يقيسون بسلوكها وتصرفاتها كل رؤاهم عن الحق والخير والجمال.